السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، هانيين، صحيحه؟ ايوا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دابا 9 البنات، غادي نمشي اختي المدرسة ديال الحلاقه. مهم وصلت زينب معاهم. شحال دابا؟ يلاه بداو تقريبا اكثر من اسبوع، يعني 10 ايام هما شادين غير العطله. راكم شفتوا في الفيديوهات كان عندنا الثلج. ايوا اختي يلاه حيد الثلج. مهم بداو بداية جديده، بداية الاسبوع، موفقين ان شاء الله يا ربي. يا ربي تحفظ لي وليداتي وتحفظ لكم وليداتكم وتحفظنا من العين ومن الاذى ومن الشر. يا ربي تحفظ لنا وليداتي وليدات جميع المسلمين والمسلمات. مهم كبيدات، كيف ما قلت لكم انا غادي المدرسة وداك الشيء اللي كاين غادي نشاركو معكم ان شاء الله بحول الله. راني دايرة المظلة حيت الشتا كتصب. اخيرا الشتا كتصب باش غادي يحيد اختي داك الثلج اللي جايب لينا البرد، جيب لنا البرد قاصح. ها قلت لكم في الفيديوهات، قلت لكم هاد الثلج غيجيب لنا غير البرد، غيجيب لنا حتى حاجة زوينه. بغينا نلعبوا، احنا لعبنا. يا اختي بقيناش باغيين نلعبوا، بغينا اختي نسخنوا دابا وانا ندفاو. تخيلوا معايا الضو غير الغاز، يعني الغاز في الدار ما كيسخنش. يلا تخيلوا معايا كنحل غير واحد الفرفيره كتطلق السخونيه بحال ال clima صغيوره، كتطلق واحد السخونيه مجهده، هي اللي نافعاني كنحلها. وعلم الله اختي شحال غادي يجينا ديال الضو. المهم الكبيدات، انا داخله دابا قريبه المدرسه حدانا، يعني ما بعيداش، تقريبا شي 3 ديال الدقائق بحال هكاك، 4 دقائق، ما بعيداش. ايوا نشوفكم على خير ان شاء الله. هذا النهار هذا نشاركوا معكم الحاجات الحلوه، الحاجات الزوينه، نشاركوا معكم اختي الايجابيات ماشي السلبيات. ايوا دوزوا بخير، هانتوما معايا. هنايا غادي نشارك معكم داكشي اللي خديت باش غادي نبدا الخدمة ديالي الى ربي يسر ليا والى ربي كان مكتب ليا هاد الخدمة هذه غادي نكمل فيها ان شاء الله. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا معايا الجلسة ديال الحنه. المهم ما تديوش الفوق، راني مديراها غير شادها غير بالفيليلات. من بعد غادي تكون اصلا غادي تكون هذا شنو كيقولوا لي، نسيت يا ربي، غادي تكون جلسه مقاده. يعني من بعد الا غادي تكون هذاك ليزار غادي يكون مقاد، يعني غيكون شاد بلاصتو هو هذاك décoration، بغيت نقول décoration. المهم ها نتوما الجلسة ديال الحنه، قولوا لي كيف جاتكم. بغيت نوريكم اللوين ديالها، ما بغيتش اللون يبقى، اللوين ديالها راه ماشي بحال هكا خزي، غير مع الصالون مغلوق والجو الشمس ما كايناش، صابه الشتا، هذاك الشيء علاش. المهم هذا ليزار ديالها، هادو جوج مخيدات البنات ديال الجليسه. كنحاول باش يبان لكم اللون هو هذاك. المهم هادو جوج مخيدات كيف ما كتشوفوا كبار ومعاهم مزيودات طوال، معاهم مزيودات طوال، وهاد المزيودات هادو الصغيورين كاريات، وكاينه هذيك البونجا. المهم انا عندي ال fauteuil صغير، المهم داكشي ما جاش هو هذاك. طبعا ملي غتبغي ديري شي جلسه وهذا راه غادي تقادي. المهم انا غير باش نوريكم البنات وصافي. هادوك الشميعات البنات اللي كيتحطوا راهم هيا شفتوهم في الجناب، ها هي هنا هاد الطويلات هادو. هنايا اختي داكشي ديالنا المزهر اختي باش كنرشوا المزهر، هاكي اختي، هاكيلي وهكا وهاكيلي وهكا، المريشات يا اختي ديال الزهر. هادو شميعات جبت غير جوج. المهم جبت شي حاجة بصمة مغربيه. هاد الشميعات البنات كيشعلوا بالضو. كنت واحد النهار ديزا في خريبكة نلقى واحد الولد كيبيعهم وعجبوني صراحه. كان الظلام كيبانوا بحال شمع عادي، بلاتي ما كان الظلام كيبان تقولي غير شمعة شمعة عاديه. غادي تقاد على الحجر. المهم انا راه جبت معايا الحجر اختي ديال هادشي باش ما نجلسش اختي en panne. هانتوما شفتوا، نشعلوهم كاملين. ها انتم شعلتهم كاملين اختي باش يبان داكشي مزيان. المهم قلت لكم هادو الشميعات اللي جبت داكشي غير المهم شي حاجة لمسات مغربيه. هادو البنات اللي كيديروا الحنة، ولا هادي شي وحده بغات تزوج مكتوبة فيها الف مبروك، ولا الخميسات ديال الحنة ديال العروسة وديال اللي معروضين مع العروسه. وهذه اختي ديال كلينيكس راكم عارفينها، هذه ديال قالب السكر، خاصنا شي قويلب اختي ديال السكر نجيبوه. وهاد الليزار الثاني البنات كاين اللي كيفرشوا فوق هذا فوق ال fauteuil، كاين اللي كيحطوا بحال هكا فوق الطبيله. المهم انا فضلت انني نحطو بحال هكا فوق الطبيله. كيف ما كتشوفوا. هادو البنات غادي نعمرهم، غير حطيتهم دابا، حطيت عليهم هاد اللعيبات هادو. غادي نعمرهم بالورد، غادي نعمرهم، غادي نجيب الحنه، غادي نجيب الورد، غادي نعمر داك التخربيق. وكذلك هادو هانتوما، هادو تما لمسات مغربيه، هاد الطويجنات هادو تما غادي يعمروا بالورد ولا بالحنه ولا، المهم راكم عارفين داكشي باش كيعمر. هادو جبت منهم جوج طويجنات، جبت منهم جوج. هما هاد الشميعات هادو الاخرين، هادو ديال رمضان. ارحب مرحب يا هلال، خاصني ندير لهم شي كويس ديال القهوة فاش نفطر. المهم هادو البنات منهم ربعه، اكيد غادي نعمرهم يا بالورد ديال، المهم غادي نشوف، راه غادي نتفرج، غادي نشوف الجلسات ديالنا ديال المغرب، اشنو كيحطوا في هاد اللعيبات، وغادي نشوف. يعني باقا ليا بزاف ديال الحوايج خاصني نزيدهم. هادو هاد الكموسات هادو الف مبروك كاتبين فيهم اختي ديال العروس، حنة مبروك ديال نهار الحنه. هادي مكتوب فيها هادي الف مبروك. هادو كموسات عامرين. كيجاوكم هاد الصوينيات، هاد الطبيلات هادو خديت ثلاثة، شوف كيجاوكم، خديت منهم ثلاثه. كاين اللي كيحط فيهم اتاي، فاش كانت مريم جات الحفل ديال هاطاي دارت لينا الحفل كانت حاطه فيهم اتاي. المهم كل واحد شنو كيدير فيهم، كاين اللي كيعمرهم مثلا تعمريهم بالورد والحنه وداكشي وديري عليها البيض، يعني كاينين بزاف ديال الافكار. هنايا البنات جبت هاد الشميعات هادو، الشميعات ديالنا مغربيه، الشميعات اختي داكشي ديال نهار الحنة وداكشي اختي لمسات مغربيه. حيت حفل غيكون مغربي اكيد ما خاص يكون لمسات مغربيه. عاوتاني كاينين هاد الشميعات هادو على شكل قفيطنات، هانتوما الشميعات على شكل قفيطنات. انا بغيت نتكيهم هنايا على ما بين نعمر، المهم باش نصور لكم وتشوفوا. هنايا جبت هذه البنات ديال التمر، يعني غادي نعمروها بالتمر. كاين اللي غتبغي تزوج، كاين اللي غتبغي تولد، كاين اللي غتبغي، كل وحده وشنو غادي تبغي. البنات غادي تشوفوا هاد المبيخرات، ولكن الا رجعنا للتقاليد ديالنا والاصول هادو هما المبيخرات البنات. انا مبغيتش نحيدهم من بلاستيك دابا، خلي من بعد ان شاء الله حتى نديرو شي خدمة عاد نحلو. شوفوا غادي تشوفوا راه كاينين عندي مباخر اخرين جبتهم، ولكن الا رجعنا للتقليدي داكشي ديالنا التقليدي، هاد المبيخرات هادو هما تقليديين. انا عجبوني هادو، كنبغي شي حاجة تقليديه، شي حاجة style قديم، شي حاجة يعني ماشي دابا داك الديكورات دابا ديال المبيخرات بحال داك التخربيق اللي جبتو ديال المبيخرات. ولكن انا فضلت انني نحط هادو في شي لمسه مغربيه، شي حفل مغربي، نحط هادو ندير فيهم الند ولا ندير بخور. راه حليت وحده كنستخدمها، وعندي حتى ديك الاخرى راكم شفتوها، وعندي وحده اخرى راه ما كاينين تما، كاين 4. انا بغيت هادو لمسه مغربيه، شي حاجة ديال الطين تحطي فيهم الند. عقلتو كانوا كيديروا فيهم، كيديروا مطيشه وكيديروا ما في الحنة كيديروا مطيشه وكيديروا فيها الند باش ما يطيحش. المهم هادو هنايا البنات 3 ديال الطبيلات كيف ما كتشوفوا، كاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي. ولكن ملي جيت اختي قلت لي بغيت انا بحال هادو، قال لي ما بقاوش، وصبت تقديت ما عنده الجلسة وداك التخربيق كامل، وانا نقول صافي ماشي مشكل، خيرها في غيرها. ايوا هذه هي الجليسه اختي، وهذه هي الطبيله، وباقيين غادي نزيدوا لمسات وحدين اخرين طبعا مع ال décoration مع داكشي غادي يبان لكم داكشي زوين. ودابا اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشي نلبس تكيشطات باش غادي نصورهم لكم. المهم انا راني صايمه وانا راني في الدار، وغادي نلوح لكم الفيديو حتى من ورا الفطور. ضروري ما خاصنا نديرو make-up راه ماشي حرام البنات اللي غيجلسوا يقولوا راه حرام، ما حرام، الميك اب ماشي حرام. على اين الكويدات ديالي دابا غادي نمشي نوجد لكم اختي راسي باش نلبس، تشوفوا التكيشطات وقولوا لي الراي ديالكم. ايوا هانتوما يلا قولوا تبارك الله، قولوا ما شاء الله. شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا لي الاناقة يا اختي، شوفوا لي الاناقة، شوفوا لي الاناقة. ما عرفتش وجهي واش غادي يبان لكم ولا لا، ولكن اختي راه ما كاين اللي كيصورني. شوفوا لي، شوفوا لي اختي، شوفوا لي. كنتمنى la vidéo يبان زوين، ولكن اختي راه ما كاين اللي صورني، ما كاين اللي قاد ليا الاضاءة. هانتوما يا اختي، هانتوما، هانتوما. قولوا لي كيف جاني، كيف جاتني يا اختي التكشيطه. ها حنا جينا حلو شرجمكم، لا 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 نسجات. ناري ويا ناري، احنا جينا، حلوا شراجمكم. كيف جاني يا اختي هذا الخمار ولا الخمار ولا ما عرفت شنو كيقولوا لي هذا؟ اختي هذا خمار خمار. ها انتم اختي. بغيت نوريكم كيف جاني اختي المكياج. مهم مع الاضاءة وداكشي ما كيبانش مزيان. مهم ها انتم اختي، التاج السنيسله الطوينكات مع هذا اختي مع الخميمر. ايوا ها انتم اختي، ايوا هذا جهدي عليكم. ما كنت بغيت ندير الصمته الاخرى ولكن ما كاينش اختي اللي زير ليا، ما كاين اللي صور ليا، ما كاين اللي صورني. واو لقيت واحد المشكل كبير في التصوير. كان شي واحد غادي يشدني غير مع الجلسة ديال الحنة، بعدا شي واحد يحسم ليا بعدا الصمته. ايوا اختي ما عندي ما ندير، كندير مانكان راسي، كنخدم اختي راسي. ها نتوما مانكان يا اختي، ها نتوما. علاش الضعف يا خوتي؟ زين الضعف زين. ها فين كيبان اختي الضعف؟ وا انت يا اختي، ها فين كيبان الضعف يا اختي. ها لا ها. شوفوا انا راني عروسه في المغرب واختي ما لبستش التكشيطه البيضاء وما درتش اختي التاج يا لالا ويا لالا، حتى وليت اختي تتزوجت وجبت الولاد وعاد وليت اختي كنلبس التكشيطه البيضاء ودرت التاج. ويلي ويلي اختي، احي عليا. المهم ماشي دابا غادي نصور بالطول على قبل بغيت اختي نتصور، لكن اللي صورني واك الحق، واك الحق. بغيت اختي نتصور، بغيت ندير بوزات، جاتني التكشيطه زازلوز اختي هذا له. المهم نمشيو اختي نكملو في la vidéo الطويل ديال التيك توك. ايوا هانتوما اختي كي جاتكم التكشيطه الزرقاء بحال داك الصاري اختي ديال. هانتوما التكشيطه زريقه مع التاج. ادم بلاتي ما تشعلش التلفازه. الاكسسوارات مشيت درت شوية ديال الزرق فوق عينيا زعما. المهم اختي شوف كيف جاتني. بقى غادي تنخرج. اش قلت لك؟ بقى غادي تنخرج في الحيط. عيطت على اينور ضربت لي شي تصاورات، ماشي دابا لابسه ومحاطه الجلسة، قلت صايب ليا. كاع ما لبست الشمال. المهم راه كاينه ديك المضمه الكبيرة البنات، انا المضمه الكبيرة ما عرفتش نصايبها، خاص يتنقص منا كل واحد سميتو ديالو، كل واحد la taille ديالو كيفاش دايرة، خاصو يتنقص منها. ايوا كيف جاتكم؟ زوينة. ونمشيو اختي دابا راه قريب وقت الفطور. ايوا يا الكبيدات مشيت صليت ساليت صلاتي. ايوا اختي نبقاو حنا مقابلين على الكوزينة ياك والي باس سمحتي عليني يخرج رمضان تنوليو اختي حالتنا وجوهنا ولاو كحلين وصفرين، الصفوريه ضاربه فيهم والفران والحالة حاله الله. الواحد وقت هو اللي يعتني شوية بالجسم ديالو ويعتني بالبشره ديالو. يخرج رمضان ترجعي الحياة ديالك الطبيعية. المهم درت ليا خويتي ماسك غادي نقولوا لكم. انتوما شديت معلقه ديال اتاي ديالنا مطحونه، اتاي مغربي مطحون، درت معلقه كبيرة وزدت عليهم معلقه نص معلقه كبيرة ديال النشا، خلطت النواشف وزدت عليهم واحد نص كاس ديال الحليب. انا نحط لكم الفيديو واخا بالطول غادي نحط لكم الفيديو ماشي مشكل، كنقول لكم غنحط لكم وكنسى. المهم نص كاس ديال الحليب وخلطتهم ودرتهم فوق البوطه يغليو حتى ولا عندي الخليط بحال الكريم. طفيت عليه خليته حتى برد، عاد طليته لكم مارتي. هاد الماسك هذا كيزول لنا التصبغات، البشرة اللي فيها الحبوب دقبط لاختي الحبوب. هاد الماسك هذا انا راه ما رابحه معاك والو، راه كنقول لك لله في سبيل الله، بغيتي ديريه ديريه، ما بغيتيش ديري شغلك هذاك. لا غيبقاو جايين يعطونا في الخبرة ديالهم. هاد اتاي الماسك ديال اتاي زوين الحبوب بزاف بزاف بزاف. حاولوا البشرة اللي فيها الحبوب والبشره اللي دهنية تكثر من الخرطات اللي فيهم اتاي. راه اتاي اختي لا غلا على مسكين، راه عندك زيدي عليها النشا، الحليب تا هو عندك في الدار، اش كديري العصير؟ المهم خلطت انا هاد الماسك هذا. غادي ديروا هذيك الكميه، غتكفاكم جوج ديال المرات. ديريه اليوم، فوتي غدا، ديري بعد غدا. غير هي احتفظي به اختي في الثلاجه، احتفظي فيه في الثلاجة وبقاي ديريه كل يومين 3 ايام لوجهك. شوفي وجهك كيفاش غيولي يشقشق، وجهك غيولي بيض، غتولي البشرة ديالو متواحده. داك الحبوب وداك الشيء ديال les cicatrices وداك الاثار ديال الحبوب تا هو غادي يحيد لك. ولكن الا داومتي، الا تبعتي، ماشي تمشي ديري مرة وجوج تجي تقولي ما دار ليا والو. اختي بزاف ديال البنات كيفقصوني، كيديروا، كنقول لهم بلا كذوب، شحال من مرة درتو الماسك؟ مرة ولا جوج؟ ودرنا اختي جوج مع ثلاثة وما شفناش النتيجه. واختي تي كتمشي على الطبيب، كتخسري الزبابل ديال الفلوس، كتخسروا الزبابل ديال الفلوس وما كيعطيكمش الفايده. داك الطبيب اللي كتخسروا عنده الفلوس وما كيعطيكمش الفايده. عاد اختي كتجيو عندي انا كتبقاو تبقبقوا عليا: اختي درنا جوج مرات، ثلاثة المرات وما عطاتناش الفائده. ايوا اختي راه كل واحد وبشرته، كل واحد وجلدته، كل واحد وكيفاش داير. انا نقول لكم تبعوا داكشي باش يعطيكم النتيجه، تبعوا. دابا انا الماسكات شحال من عام وانا كنديرهم. الماسكات راه غادي قبل ما نتزوج وانا كندير الماسكات، راه قولوا شي 16 عام ولا ما عرفت شحال وانا كندير les masques لوجهي. قبل ما نتزوج بشي 4 سنين وما عرفت شحال وانا كندير les masques لوجهي. وانا وجهي عرفتو كي كان باثار ديال الحبوب، كانت كتنوض ليا شي حبوبه وكنقشرها، نوض ليا حبوبه ونقشرها. ايوا اختي تبعت انا الماسكات، هما اللي عطاوني، هما اللي خلاو ليا وجهي شويه. واخا ناضوا ليا دوك النقاطي وداك الشيء، من اللي وقفت هذاك الكريم ناضوا ليا النقاطي. ايوا اختي داك النقاطي، ناري اختي نيفي تسد عليا. نهار الخميس ان شاء الله الا بقينا في الحياة ولا الا يسرها علينا الله، ان شاء الله بحول الله غادي نمشي للسبيطار ديال الفلوس. داك النهار مشيت ديال الدولة، عطاني داك الكريم. الصراحة داك الكريم زوين، كيقشر الوجه، كيرجع لك الوجه كيف بحال الفلتر، بحال مديره فلتر لوجهك. ولكن اختي كيرجع، انا بعدا رجع ليا على وجهي، خرجوا ليا نقاطي وحدين اخرين. صافي غادي نمشي نهار الخميس ان شاء الله الطبيب ديال الفلوس اوزيل، نشوف حتى هي شنو غادي تعطيني، شنو غتخرج ليا. هاد المرة كاع ما غنشارك معكم داك الكريمات، خليتها نشوفوا النتيجة ونشوفوا الفائده، هذيك الساعة نشارك معاكم. ستر مستر الله. هاد المرة بحال فاش كنت كناكل اللحسه، ما قلت حتى واحد. اي حاجة كنديرها كنقولها لهم، اي حاجة كنديرها كنقولها لكم. وديك النهار فاش بديت كناكل اللحسه بقيت شهرين ونص وانا ضرب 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 مع المقويات وداك التخربيق. اختي انا نلقى راسي تزاديت في شهرين ونص، لقيت راسي اختي تزاديت. هاد المرة تاني غنسكت ونضرب الطم، ما نقولش شنو هو الكريم. المهم الكبيدات، الماسك غادي نخليو 25 دقيقة حتى 30 دقيقه. انا دابا اختي في وقت الاستراحة ما نتفرج مع الفيلم كي غادي يبدا. ويلي من الفيلم، راه غادي يجيبوا لي الكبيبات. دابا غادي يجيبوا لي نخدم الكبيبات، هذوك الكبه اللي داخل ديال الكفتة غادي يجيبوها ليا، غادي نخدمها. قلت لي والله ما نخدمها بوحدي، جيتي تجي حتى ونتعاونوا. ايوا اختي واليوم صون عليا عاوتاني محمد، زاد علينا اختي في الكرا. كان الكرا 8000، زادوا علينا 4000، ولا الكرا ب 12000 اختي، ب 12000. وراه جالس يبكي ويشكي عليا، يبكي ويشكي عليا، كلشي غالي وشنو غادي نديرو، يلا نمشيو، يلا طاطا طاطا من لاطا. قلت لي شوف فلوس الكرا، هذوك الفلوس باش كنخدم الكبات، باش كنخدم هذوك باش كنخدم الكبات مثلا في الشهر كاع كنصور 6000 ليره، كاع نخدمهم ثلاثة المرات نصور فيها 6000 ليره. انا نعطيها لك هذيك 6000 ليره. شحال جابت هي عندنا؟ 30,000 ريال، ما عرفت شحال جابت، بحال هكاك واقيلا اكثر من 30,000 ريال، جابت شي 40، ما عرفت شحال. المهم قلت ليها انا نعطيها لك. اشنو؟ هذا الطبلة. واخ، قلت ليه نعطيها لك وصد علينا، صافي تبقاش تجبد عليا هنا هادي ما هادي فلوس الكرا، الكرا غالي. راه بصح الكرا كاع تزاد. سيري اختي عند ادم، راه هو منك اللي يعطيك الطابليت، سيري عنده ويلي. المهم قلت لكم البنات، قلت لي غادي صافي داكشي باش كنخدم هذيك الكبه، هذوك الكبيبات غادي نبقى. نعطيهم ليه ويزيدهم على فلوس الكرا ويخلص الكرا. اش غادي ندير؟ ما عندي ما ندير. المهم راني خدامه شوية شوية ب les parfums لا بعنا وشرينا، لكتب الله جاب الله شي رزيق، كنبيعو كنخزنو داكشي شويه، كنبيع داكشي ديال المنتوجات مغربية شويه، نخزنو شوية عاوتاني نجيبو بيها. واخا باقي عندي واحد الكريدي خاصني نحيدو. ايوا اختي، هادشي اللي كاين. اليوتيوب هانتوما كتشوفوا المشاهدة راه والو، ها كنشاركوا معكم وصافي، كنلوحوا الفيديوهات وصافي، مشاهده والو، شي خلاص ما كاين. ما عليناش اختي، خلي داك الجمل راقد. المهم خليكم تنغسلوا الماسك وندوزو به، ندوزو عندكم ان شاء الله. المهم البنات، غتاخذوا معلقه ديال اتاي مطحونه، غادي تزيدوا عليها نص معلقه ديال النشا، وغتزيدوا نص كاس ديال الحليب. تحركوا مزيان داكشي حتى يذوب النشا، وديروه فوق البوطه، وفوق البوطه وما تغفلوش عليه، حيت بالزربه غادي يتجمع مع فيه نشا والكميه قليله ديال الحليب، بالزربه غادي يتجمع، غادي يولي عندكم كريم. بقاو تحركوا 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 باش ما يتحركش داك الخليط يتجانس مع بعضياته. صافي، تحصلوا عليه على خليط كريمي وطفيوه، ما تخليوش يعقد. خليط كريمي ملي كيبرد راه هو كيعقد غير بوحديتو، كيجمد، كيشد في راسو ماشي كيجمد. المهم هنايا خليتو حتى برد، ما ديروش هو سخون، حيت الا درتو هو سخون غادي يحل لكم المسام ومن بعد يخرج لكم الحبوب اللي عندكم تحت الجلد اللي مخبي غير على السبه. هنايا راني درت الماسك. ما تنساوش ليا الرقبه، حيت كاينين بعض البنات كيديروا كنشوفوا وجوههم بيضين وعنقهم كحلين. ما تنساوش الرقبة ديما، بقاو ديروا ليها الماسك. اللي غديروا لوجهك ديري لعنقك، وما يتبقى ديري حتى ليدك. مع حنا كنخدموا من كنحطوا وجهنا على يدينا كيبان الفرق. المهم ما عليناش. هذه اختي الراحة والاستراحه اللي صورت معكم فيها الفيديو. خليته واحد 30 دقيقة تقريبا، وعاد زولته بهاد الحركات وعاد غسلت وجهي. واللي عندها المسام محلولة دير مكعب ديال الثلج وتسد المسام باش ما يخرجوش الحبوب. وهذه هي النتيجه، وغادي تدوزوا تشوفوا النتيجة ماشي في الفيديو القصير، في الفيديو اللي غيكون بالعرض. هذا الفيديو هذا لحته في التيك توك البنات. رجعت لكم من بعد ما غسلت اختي الماسك من وجهي. شوفوا لي اختي النعومه، شوفوا لي النعومه، النعومه اختي، النعومه، نعومة الحرير اختي، النعومه. المهم البنات، هذا الماسك هذا انصحكم تجربوه لانه ماسك زوين بزاف، خطير، ينظف لك وجهك، يحيد لك التصبغات الا داومتي، يخلي لك وجهك كيشقشق، يحيد لك الزيوت من بشرتك بسببها. الا خرجتي للشمس كتحرق وجهك، كيتحرق بسبب اشعه الشمس لانه وجهك فيه الزيوت. المهم هاد الخلطة هذه كتنظف البشرة تماما وكتوحد لك اللون ديال البشره. شوفوا بشرتي لونها دابا كيبان متواحد، كيبانش هنايا بقع، هنا بقع، هنا بقع، كيبان اللون متواحد. الى عجبكم اختي هذا الفيديو ما تنسوش تبارطاجيوه فضلا وليس امرا، وكنبغيكم بزاف بزاف واحلى متابعين، احبكم في الله، والله يخليكم ليا والله يحفظكم ليا والله يطول في عمركم وفي عمر الامهات ديالنا، والله يشافي الامهات ديالنا، والله يخليكم ليا يا ربي. تصبحوا على خير.